إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه لا إله إلا أنت سبحانك إني اللهم صل على محمد والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والسلام عليك يا رحمن العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه